هان شحال من واحد غيقول لك من الضو ديال l'allumage، راه من البوبينه، راه من السيدي، راه من la masse. كاين la masse الاخوان، هادي لا هادي، كلشي عنده الحل. والله الاخوان هادشي هذا اللي غنوريكم دابا كيضر في الخاطر بمرة، والله العظيم راه بزاف اصاحبي. هذا الموتور هذا كما كتشوفوا هو معايا الصانيه اسيدي، كيبقى يدير لوه الموتور. ايوا قال لك اسيدي دا عند شي معلم وبقى كيخربق له، قال له راه خصك installation، خصك هادي وخصك هادي. سوا ما خصو لا installation، ما خصو حتى حاجة حتى حاجة. شوفوا معايا، شوف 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 الشغل كيفاش داير، شوف كامل مرون، كامل خيوطه، شي في شي. المهم بقى كيقطع كيبدل، حيد البوبينه حيد هادي، هو راه ما عنده حتى شي حاجة الاخوان كاع في هاد الشيء هذا. انسان مهما من يدخل هاد الصنعة هادي خصو يخدم عقلو، خصو يخدم عقلو، ما يقول حاجة حتى يتاكد منها، ماشي غير اجي وجيب. هانا شوف اسيدي، شوف شوف الخيط من جايبو، شوف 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 قدو قدا جيبو من اللور. شنو نقول لكم، راه العفو، اقسم بالله الاخوان الا راه العفو، راه شي بعض المشاكل كنطيح فيهم راه بزاف. دابا شي خربق فيه، يعني ما بقى الموتور عقل لا سفع لا لا لا، وما فهمتي كيجيك وخصك تعاود تخدم مع عقلك وتعاود هادي وتعاود هادي. راه شنو نقول لكم راه بزاف والله العظيم. شوف معايا المشكل، شوف ها دابا هو اصلا ما خلى لياش ال contact. دابا سيدي غنديروا له هذا بلاتي، غنشركوه هنايا باش يشعل لينا ال contact. ها هو شعل لينا ال contact. شوف معايا ملي غنديماريه، هان شي هاد شحال من واحد غيقول لك اسيدي راه من الضو ديال l'allumage، راه من البوبينه، راه من هادي، راه من السيديه، راه من la masse. ما كاين la masse الاخوان، لا هادي لا هادي، كلشي عنده الحل. شوف معايا مزيان وركز معايا مزيان مع الصحراوي، راه ما كاينش الضياع نهائيا. شوف معايا اللعيبة اللي كاملة عندنا هنا، ها هي الخدعه كاملة كاينه في هاد ال culasse الاخوان. خص غير انسان يركز ويتعلم باش هاد المشكل هذا الا طاح فيه شي واحد شي نهار، مهما كنتي انت ولا شي الصديق ديالك ولا هادي، فهمتي، باش ما يخربق لك شي station. بحال دابا هاد السيد هاد الصانيه هادي راه كان installation ديالها مزيان. ها شوف شوف شوف، ها مناض كينجر في هذا، بدلو هاد الفيتشا هادي، بدلو ديال البوبينه، بقى كيقطع فيهم. انا دابا هادشي هذا باقي يلاه غادي نرجعو عاوتاني بلاصتو، مونطيه بلاصتو كيف كيكون، فهمتي. حنا دابا الانسان مهما كيجي لعندنا راه خصنا نريغلو ليه المسائل ديالو كاملة، فهمتيني. تنجيبو مطرقه. ها الاشكال اللي عندنا المشكل من هاد ال frein disque، ال frein disque اللي في ال culasse هذا كتبقى تدور ليه واحد البياسه، وديك البياسه مي كدور الموتور كيبقى يديكالي، فهمتيني. دابا حنا غنضربوا هاد البياسه ترجع في بلاصتها، ولكن راه ال frein disque راه غنحيدوه له، فهمتي، باش ما يوليش مرة اخرى عاوتاني يدير ليه المشكل. المهم حنا غنضربوا المشكل، نضربوا هاد البياسه هادي ترجع في بلاصتها، باش حتى نتوما تعرفوا المشكل بان راه غير من هادي، باش الا طاح شي واحد فيكم في هذا المشكل هذا يعرف مناش. هانا حنا رجعناها في بلاصتها، غنركبوا الكارتيره ديالنا الاخوان، وها الميطر ديالنا مريقل صافي، ما كاين ما ولكن. نبقى بنادم يقول لكم راه من installation، راه من البوبينه ديال الضو، راه من السيديه، كاين لا سيديه لا كاربيراتور لا والو، كلشي عندنا غير من هادي، غير من هاد ال frein disque هذا. مع المدة كيبقى يدير المشكل، فهمتيني. انا شوف انا قدامكم كنركب هادشي هذا، باش ماشي تقولوا مثلا راك كنتي داير له شي حاجة ولا باش يدير عطية وكتضحك علينا وكذا. انا الاخوان مهما كنشارك معاكم اقسم بالله الا كنشارك معاكم الخوت هادشي لله في سبيل الله، وداكشي كيكون يعني مجرب، راه ما يمكنش انا نبغي الخسارة لبنادم، فهمتي. انا كندير راسي في بلاصة بنادم، بحال دابا هذا مسكين وكان جاي عندي راه الفايو معروف، يعني غنشد غنريقل ليه هذا المشكل هذا، يعني ما غنقيس له لا installation لا حتى شي حاجة. هانا. دابا راه ال contact راه مع مسكين بجهد التلفه وجهد الاعصاب، حتى ال contact ما خلاه ليناش، فهمتي؟ حنا واخا ما خلالناش ال contact نديبانيو راسنا. ها انا سيدي، بسم الله، سميو الله. ها شو دابا pression، شو الموتور، شوف لا شو النغمة د الموتور تبدلات. اش بان لكم؟ اش بان لكم الاخوان؟ ضربه د الموتور تبدلات ولا لا؟ شوف انا فين هو داك القطيع وفين هو داك اللي كيقول لك اسيدي راه من السيديه، من الطابلو ديال الضو، من هادي من هادي. اما كان الاخوان لا السيديه لا والو، راه كلشي ساهل ماهل. فلهذا احنا غادي نجمعوا ليه هاد installation ديالو الاخوان، يرجع في بلاصتو كيف ما كان، وغنسردوه ان شاء الله يعني ضحك ناشط. فلهذا الاخوان نتمنى يكون فادكم هذا الفيديو هذا، وتحياتي لكم وشكرا على الدعم ديالكم. واذا ما جاوبناكمش راه حنا غير مشغول شوية مع الوالد، راه من العيد ما خدمش، راني خدام غير بوحديتي، ما عندي كيفاش نتواصل معكم. وتحياتي لكم.